Coucou البنات، اهلا بيكم. اليوم فيديو جديد و vlog جديد من السفرة متاعنا لتركيا، ولهنا بالتحديد في كوشيداسي عند مدام كوكو. مدام كوكو اكيد تعرفوها، غنية على التعريف، والدبش متاعها يعجبني على الاخر، que ce soit المناشف. لهنا وقتي شريت المناشف هذوما، خذيت شوية في ال blanc وخذيت هذوما كلهم في ال beige. ال qualité متاعهم coton 100%، يهبلوا محليهم، وانا خذيتهم الكلهم في ال blanc. ها باش نوريهم لكم تويكا في الكيسة، وبعد باش نوريهم لكم كيفاش روحت بيهم وحطيتهم في ال salle de bain. Donc تويكا باش نمشي ناخذ شوية هكا، قلت لكم باش ناخذ قشور نتاع المخادد الدخلانيين. زيدا ال qualité نتاعهم تهبل، ب149 ليرة، ماهمش غاليين برشا. يبيعوا فيهم في الايكيا، اذا كنت تحب عليهم تلقاهم في الايكيا في اوروبا زيدا، que ce soit بلجيكا، ايطاليا، ايكيا en général. Voilà, donc حبيت نتقاسم معاكم المشتريات متاعي من مدام كوكو. خديت زيدا des parures، من بعد نوريهم لكم كيفاش فرشتهم. الحقيقة هذوما مقاطع هكايا سجلتهم على السريع، وهذه ال total قداش طلعوا لي، juste المنشف هكا. فهمت؟ مشترياتي من مدام كوكو. ولهنا عاد تعدينا نعملو في marche. بعد ما كملنا مشينا تعدينا قدام الجامع والأذان يذن، وهاني توا وريتكم بعد ما فرشت الفرش بال parures وكل خوذة وحطيت، بديت نحط في الدبش وبديت نحط في les capes de bain اللي شريتهم. هذاك شريته من مدام كوكو، cape de bain هذه ال coton متاعو يهبل محلاه، والآخر الثاني شريته من السوق متاع إزمير. وتوا باش نعملو دورة في ال supermarché بعد ما كملنا المشتريات متاعنا. يا أختي جو جو عالمي. ومن بعد شتينا باش ناكلو حاجة. الحقيقة جونا عاد هزتني أختي، قالت لي إجا نهزك ناكلو spécialité pita على البحر. الطقس يهبل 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 يهبل. واليوم ال vlog متاعنا خفيف ونظيف، وما تنساوش الاشتراكات متاعكم والتكبيس. وهذه المنيو، هذايا المنيو التركي، وهذه spécialité بنة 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 عالمية. تحته هو تلقاه كله خبز، وهذه الزبدة يغليها بالقدا بالقدا ويجي يصبها، وتاكلوا بالصحة وناكلوا بالصحة. إن شاء الله يعجبكم ال vlog اليوم، نعم بحبكم.